ماريس بتعطي أوامر للحرس يعتقلوا شوتاف. غولي خان بيحصل على عفو وبيسمحوا له يجي يزور ابنه بالقصر. حراس الحدود بيلاقوا ألتان على شط البحر وبيقرروا يجيبوه معهم على الضيعة. ماريسا بتترك الدير بعد ما يجيها تهديد من راهبة إنه بدها تقلعها من الدير هي ومانيفا. آنا بتوافق تتزوج أوسيب كرمال يطالعها من السجن. طول عمرها ماريسا تعمل شغلات مو متوقعة. شو هالمراحل؟ طيب انت بتعرف انه هي حامل منك؟ شو قلت هلأ؟ قلت يلي انت سمعته. لا، مستحيل هالشي. بلا، مو مستحيل. بس هي أبداً ما جابت سيرة هالموضوع. هالحكي بعرفه. ماريسا هي اللي خبرتني وما بتوقع تكذب علي. Самого товарища забудет про меня. يا روحي ما أحلاكي بس تنامي. Полюшка, да широко полюшка. Жалко мать старушку, да буланого коня. Люба, братцы, Люба. فيودور، Люба. ماريسا، ماريسا، أنت رجعتي؟ كيفك أنت؟ لوين رحتي؟ خبريني يلا. المهم إني رجعت هلأ. احكي لي كل شيء. تعالي قعدي أول، ارتاحي شوي، خليني لا أعمل لك شيء. تعذب حالك، ما بدي. هود ماريسا، طيب خبريني كيف هيك صار معك؟ اسمعني فيودور، لا تخلي ألتان هون. هذا وارث السلطنة، وإذا عرفوا الأتراك ما حدا بيعرف شو ممكن يصير. ما فيني أعمل شيء. يمكن يكون مهم بتركيا، بس عنا لساته مطلوب. ببعتوا على المقاطعة، هن بيتصرفوا. وإذا ما تصرفوا منيح فيودور بيعرفوا يتصرفوا كتير منيح. المهم تعالي خليني ورجيكي. شو فيها؟ شايفة هالبنت الصغيرة ما أحلاها؟ شوفي شو قوية، من عيونها مبين هالشي. ماريسا، أنتي حامل؟ ماريسا، عن جد كتير فرحتيني. طيب ما بدك تقولي لي مين الأب؟ هو؟ هو أي مو مشكلة. يعني بدك تروحي وتصيري سلطانة؟ هون ما رح يخلوكن تعيشوا، بتعرفي هالشي. لا فيودور،
مالي رايحة لمكان. الولد رح ربيه بهي الضيعة لحالي. هذا أحسن حل. هلأ الناس رح يحكوا عليكي بالأول وبعدين كلهم بينسوا، وأنا وولجا مساعدك، فما تاكلي هم شي. وأكسانا ما في أكسانا. أكسانا ضلت بتركيا، ما قبلت ترجع معي لهون. هي ما كانت حابة تروح على تركيا، راحت كرمال الولد لتكون محبوسة هنيك فيودور. أنا لما شفتها ما كان في شي مانعها، هي اختارت تبقى. بس هي بتحبك كتير فيودور. ماريسا لا تفتحي الموضوع. كل ليلة عم شوفها بأحلامي، وألقى حست علي عم صرخ. هلأ قلبي من جوا محروق. يمكن كان لازم رجعها غصباً عنها. شو بيفيد الحكي هلأ؟ Баю, баю, детоньку мою, приди, котик, ночевать, мою детоньку качать. ليش ما بدك تنام اليوم؟ سليمان الحلو، انت صرت السلطان صح؟ امك بعد فترة رح تصح وبتجي مشان تضل معك، وأنا بروح لعند بنتي كمان. Мое милое дитя, накричалась вода. اليوم كل الحاضرين طلعوا مبسوطين من الجلسة. الكل انبهروا بالفكرة تبعك، والحاشية صاروا يحترموكي أكثر من الأول. عندي فضول أعرف شو عم يحكوا عني هنيك بالشوارع. الناس بشو عم بتفكر؟ أنا بقدر أعرف لك. بخلي خادمي ينزل يتفتل بالسوق. اعرف لي، بدي أعرف إذا هن متقبلين فكرة إنه السلطانة رح تكون أنا. سلطانة؟ طيب وشو مشان لصغير سليمان؟ إذا الكل عندهم ثقة فيني يا عمر، شو له داعي وجود سليمان؟ فيك تقعد شوي لحالك؟ ما بطول. بدي روح شوي لعند دينيس خانم، بلكي بتخليني روح شوي على بيتي. لا تبكي يا قلبي، ايه؟ راجعة. يلا نام يا حبيبي الصغير. وعدك اني ارجع بسرعة، اتفقنا؟ ما في أسهل من إنه نخلص من هالولد. حقلك كيف. بقتله بطريقة كتير سهلة وبسيطة، شوية سم على تمه، والتهمة منلزقها بهديك البنت. وبكل بساطة فينا نقول للناس إنه هي من الأساس كان بدها تتخلص من هالولد، وهي غريبة عن هون. ما حدا بيعرف كيف بتفكر. لك شو هذا الحكي اللي عم اسمعه؟ اهدى اهدى اهدى، خلص حبيبي.
لك هدول عم يفكروا يقتلوك. هلأ شو نعمل؟ يا روحي أنا هون معك. روق سليمان واطمن. بسيطة ليكني معك. اهدى اهدى اهدى. هي شغلة السم كتير سهل تنكشف، بعدين في احتمال يتهموا فيها أي حدا. إذا بدنا نلبسها لهي البنت كل الموضوع لازم نعمل شي بيورطها. مثلا يعني يوقع الطفل من إيدها فجأة على الأرض. كيف رح يوقع؟ كمل حكي. إذا حطينا دبوس صغير بقلب الشرشف تبعه يمكن يفوت بإيدها وتفلت الولد لحتى فجأة يوقع من إيدها على الأرض، وهيك بيكون واضح مين اللي عملها. برافو، هي الأفكار رح تخليني أقتنع أعملك وزير. أنا على طول بخدمتك مولاتي. بس يا ريت تخدمني بشي غير نصايحك. ما قلت لي شو أخبار آيغول؟ ما عاد في لها أي وجود بحياتي. لا تكذب. بس حبيت إنك صاير مراوغ. من بكرة ما بدي أسمع إنه آيغول لساتها قاعدة ببيتك. شو عم تساوي هون؟ بدي روح لعند دينيس خانم. هي اللي طلبت مني جيب لها السلطان الصغير. بدها تشوفه شوي قبل ما ينام. لعند دينيس؟ غرفة هنيك؟ هني؟ هالقصر كبير كتير بصراحة في ممرات كتيرة وابواب مثل بعض لهلأ ما حفظتهم. ايه صحيح. بزماني أول ما جيت كنت مثلك، كل ما أجي لهون ضيع وما أعرف أي باب منهم بدي أفتح وفوت. رح وديكي، تعالي معي. دينيس هلا بتشوفي شو رح أعمل لك مولاتي. استني. بتوقع إنه دينيس خانم في عندها شي ضروري ومو فاضية للولد. خلص بتبقى بتشوفه بكرة. تعالي لوصلك على غرفتك. مولاتي الحلوة. كتير اشتقت لك. وأنا كمان. اللي سمعته حقيقة؟ إيه حقيقة. يعني رح يصير عنا ولد؟ بتعرفي إنه السلطان مات؟ وهلأ أنا رح صير السلطان وإنتي رح تكوني زوجة السلطان. روق شوي ألتان. ابننا رح يكون الوريث ورح يكبر هنيك. استنى شوي. ما بدي أعيش بالقصر. خلينا هون عايشين. أنا بدي نتزوج. رح ضل حبك طول عمري. وشو من شان ابننا؟ أكيد بضل هون مع أمه. بدي أجيب له كمان إخوات. ماريسا صدقيني هنيك رح يكون كل شي موجود، وحتى
الشغلات اللي ما ممكن تخطر على بالنا. انتي رح تكوني ام وريث عرش الامبراطورية. ما بدي ابني يكون له علاقة بالإمبراطورية. بس على فكرة، هذا الولد مو ابنك لحالك. ما عندك الحق انك تحرميه من حقوقه. أنا ما بدي مستقبل ابني يكون هيك. إذا أنت مقرر ترجع، ارجع لحالك. اتركه يروح، اتركه يروح كرمالي. إذا ما تركته ما رح أقدر أعيش مرتاحة، وما رح أقدر أكون معك. أنا بوعدك إنه بكرة ما رح تلاقيه هون. مين هون؟ مين في هون؟ ما توقعتي إشي؟ انتي بتعرفي إني رح أجي. جهزي حالك. قلت لك ما بدي روح. معناها رح تروحي غصب. تركني! تركني! سامحيني.
كيف قدر يهرب ها؟ ليش يورمالاي ما كان عم يحرسه؟ مستحيل يقدر يهرب من يورمالاي. هذا التركي الملعون بيقدر يهرب من كل شيء بيخطر على بالك. يمكن ما يكون التركي اللي قلت عنه، توقع يكون هاد واحد من جماعتنا. مستحيل. ما حدا من جماعتنا بيركب حصان بس ما يكون سارق لي الحصان اللي رابطه هون. يلا استعجلوا. اكيد. يلا يلا على السريع. يورمالاي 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 اتركونا هي. لك هذا كان عم يشرب وسكران. يا شباب التركي مانو هون. يورمالاي وينه التركي؟ يورمالاي وينه ألتان؟ كيف بده يقدر يهرب من هون لحاله؟ أنا متأكد إنه ماريسا اللي ساعدته. سامحوني يا شباب، أنا ما حسيت. ماريسا ما أجت لهون. شو يعني ما اجت لهون؟ هي بتعرف انه هذا التركي موجود عنا يا يورمالاي. شوي، انا شفت اثنين راكبين على هداك الحصان. شو قلت؟ أنا هلأ صرت جاهزة. نعم؟ أولغا سيفيليفنا، وصلت عربايتك والخادم رح يجي وياخذ الغراض. بتشكرك، أنا جاهزة وفينا نروح. أولغا سيفيليفنا، بترجاكي تسامحيني، ما بعرف كيف راح الموضوع عن بالي. شوفي، من شي 3 أيام جابوا لي رسالة مبعوثة لحضرتك. قلت لي إيه رسالة؟ بس أنا نسيت جيب لك إياها. ها ليكا. من مين؟ بصراحة ما بعرف، أنت افتحيها وشوفي. طيب، أولغا سيفيليفنا المحترمة، بترجاكي. أخبار مو منيحة؟ ايه، هي الرسالة من بيترو، طالب زوره لأنه هو هلأ بالسجن. بيترو أفريانوفيتش بالسجن؟ ايه، هو عم يطلب مساعدتي. كيف بيتجرأ أصلاً يطلب مني شي؟ طيب خليهم يجوا يشيلوا الغراض، بدي أمشي فوراً. وقف. ليش وقفت؟ امشي احسن ما كسرك، ما بدي اشوفك واقف مرة تانية. لو سمحت وديني على قسم الشرطة. أولغا سيفيليفنا، ما كنت متوقع تقبلي تيجي. احكي اللي عندك، أنا مستعجلة. إذا عم عطلك عن شي بترجاكي لا تواخذيني، حقك علي، بس ما كان في عندي حل تاني. تفضلي قعدي، لا تضلي واقفة. بتعرفي شغلة يا أولغا، أنا حالتي تعبانة كتير. هالمرة لفقولي هالتهمة، وهي التهمة كتير بشعة وحقيرة، وتركوني مرمي بالزنزانة هون. بشو عم يتهموك؟ أول شي إني مهرب، بس هاد الحكي مو معقول. أنا مستشار تجاري بالسفارة، ليش بدي أشتغل بالتهريب إذا بضاعتي كلها قانونية؟ بعدين أنا موظف وإلي قيمتي ومكانتي بالسفارة التركية. مو معقول إني أكون غبي لهالدرجة وورط حالي بهيك ورطة. لا تنسي إنه مصطفى بيك هو وظفني. أنا بعرف. معناتها عم تفهميني، أنت عم تفهمي إنه هالتهمة لهالدرجة سخيفة. وتاني شغلة، بكل وقاحة عم يتهموني إني كنت ورا موضوع خطف مرتي من شان أقدر آخذ الفدية لحالي. ما عم أفهم أنا شو راح أستفيد. هذا الحكي بيضحك، مو معقول. أنا اللي مو فهمانه، ما عم أفهم كيف يعني بدي أطلب فدية من حالي وأدفعها من شان أرجع أخذها. وبتعرفي وقت يلي خطفوا ليديا
أنا ما كنت موجود بروسيا. طيب لحظة بيترو أفريانوفيتش، لازم يكون في سبب منطقي لهذا اللي عم يصير. أكيد طبيعي. شو هو؟ جلاديش مانو غبي. لا مو هيك، شو عم تحكي؟ جلاديش مانو غبي بنوب. بس بتوقع في شي بين جلاديش ومرتي، يمكن يكونوا متفقين. على شو؟ بدهم اياني ضل قاعد هون بالسجن حتى يقدروا ياخذوا المصاري تبعي. انت شو عم تحكي؟ ليديا ما بتعمل هيك. شو هالحكي هاد يا أولغا؟ انت ما بتعرفي شي عنا. انا عم خبرك الحقيقة، انا هلأ خايف على حياتي كتير، صاير عم خاف على صحتي. متخيلي اني بلشت اسعل من كتر ما في رطوبة؟ ما بدي امرض، وانت بتعرفي قديش انا بكره كون ضعيف. ايه شو لازم اعمل؟ صدقني ما بعرف شو بدك مني لأعمل. لا توقفي جلاديش عن يلي عم يعمله، لازم تحاولي تعطيه رشوة. يعني انت متأكد؟ ايه طبعا متأكد، وخبرني بهالحكي من اول يوم اجيت فيه. وانا مو ضالل معي مصاري، وشايفتيني وين قاعد، من مين بدي اخذ اذا ما معي حدا. بترجاكي اعطيني شوية مصاري وانا بس اطلع رح ارجع لك اياهم بسرعة. الفكرة مو اني مو حابة اعطيك المصاري، بس هي اسمها رشوة. هاد شي مو قانوني. مو قانوني؟ يعني برأيك يحبسوا الشخص بهالطريقة هي وبدون سبب؟ هاد شي قانوني؟ وطي صوتك بلا ما حدا يسمعنا. بكل الأحوال هي الشغلة بتخالف القانون. هلأ أنا رح روح لعنده ورح أحكي معه، رح أحاول بأي طريقة إني أقدر أقنعه. شكراً كتير. عن إذنك. أكيد ما رح يقتنع معها بالحكي. ايه تفضل. مرحبا، بتسمح لي فوت؟ اكيد فيك تفوتي يا أولغا. شو صار؟ خلصت زيارتك لعند بيترو؟ ايه خلصت. شايفة كيف بتكون آخرة البني آدم اللي نيته على طول سيئة؟ هيك رأيك؟ بشو؟ بيلي عمله بيترو. عدي شوي. أنا كتير متأكد إنه متورط. نحن في عنا أدلة وفي شهود. بصراحة أنا متأكدة إنه الطريقة اللي جبتوا فيها بيترو لهون فيها شي مانو قانوني، وماني مرتاحت لها. كل واحد منا في عنده قناعاته، لهيك البشر بيختلفوا، خصوصاً بموضوع الأخلاق. ما عم أفهم ليش عم تخبرني هالحكي؟ اللي عم حاول أقوله يا أولغا المحترمة إنك بلشتي تضايقي لي خلقي من كتر ما بتتدخلي بشغلي وبتفرضي رأيك. لهيك من هلأ ورايح ما تتدخلي بشي بخص الشرطة. شو؟ لو سمحتي اطلعي من مركز الشرطة فوراً. بتعرف شغلة يا جلاديش؟ آخر فترة كتير زايدة وقاحتك. عن إذنك. خليهم يوصلوكي. نزعتي لي مرائي. لو سمحت بدي تاخدني على الفندق بسرعة. ايه شو بدك تدوخيني؟ ليش على الفندق؟ مو كان بدك تروحي على الضيعة؟ ايه شو هالشغلة؟ أولغا سيفيليفنا، شو أخبارك؟ انبسطت بشوفتك. وأنا كمان. خوما جيب لنا فنجانين شاي لهون. ما في داعي، بلا الشاي، ماني مطولة. كيف يعني بلا الشاي؟ أنا بدي منك شغلة. مني؟ إيه. شو هو الموضوع؟
يلي بدي اياه منك بخص زوجك السيد بيترو. شو هالمفاجأة؟ ما كان عندي علم إنه في مواضيع بينك وبين زوجي، خصوصي إنه هو بالسجن هلأ. ايه عندي علم، مشان هيك اجيت. شو حضرتك صايرة محامي دفاع؟ بتعرفي يا ليديا إنه علاقتي فيكي كانت منيحة مثل ما كانت مع أمك. بس ما كنت عرفانة إنك قاسية لهالدرجة. طلعت قاسية وما بسوى؟ يكون بعلمك إنه بيترو قبل يتزوجني بس مشان ينصب علي وياخد هالفندق مني. كان مفكرني رح موت، بس للأسف أنا عشت. طيب فهميني، ليش عم تتهميه إنه هو اللي خطفك؟ لأنه كان عم يحاول يتخلص مني. بس حسب علمي هو ما كان بروسيا بوقتها. وإذا بيترو بحياته ما عمل شي بنفسه ووسخ إيديه، مشان هيك هو بيدفع لهدول المجرمين يلي حواليه ليساعدوه. تعرفي إنه هو بعت عشيقته لعندي مشان ياخد مصرياتي، وهلأ أنا صرت على الحديدة؟ إيه صدقيني، بيترو مجرم وإنتي جاية عم تدافعي عنه. ليديا أنا مصدقتك، بس بتعرفي إنه أي جريمة لازمها أدلة. لاقي أدلة. رح أعمل المستحيل حتى يعفن بالسجن وما يطلع. أنا بتشكرك. عن إذنك بدي أمشي. لا تحطه، ما بقى في إله داعي. ست أولغا؟ إما؟ إيه أنا. ما توقعت شوفي. وأنا كمان. بتعرفي كان بدي أتشكرك مشان الصغيرة، عذبناكي كتير معنا، فيها دور خبرني. كيف هلأ؟ أنتي تركتيها عند أبوها؟ شو جابك لهون؟ ما في شي، كل شي تمام، هلأ رايحة لعندها. بس الطريق طويل وكان بدي ارتاح شوية من الشوق. وانتي هلأ قاعدة هون؟ ايه، بالأول جيت لهون لنام ليلة، وهلأ صار في عندي عيادة هون. الناس بكل مكان بحاجة لدكتور، وصاحبة الفندق سمحت لي افتح عيادة. ايه، هالمرة كتير منيحة. ايه، هاي المرة ما بتعمل شيء إذا ما لها مصلحة. إما هو عندك وقت نحكي شوي؟ ايه أكيد. كان بدي أسألك عن شغلة. فيكي تقولي لي شو رأيك بليديا إيفانيفنا؟ تعرفي، لو ما شفتها بعيوني كيف كانت عم تضربها للبنت بوحشية، يمكن كنت لساتني لحد هلأ حاببتها ومخدوعة فيها. ليش عملت فيها هيك؟ قال هي متأكدة إنه البنت سرقتها وكانت على علاقة بزوجها، وهالحكي كله مانو صحيح. أنتي بتعرفي لها زوجها؟ لا، بس أنا بعرف البنت منيح. زوجها ما شفته هون، أخدوه على السجن، والظاهر إنه هي السبب باللي صار معه. مين قال لك هالحكي؟ الخادم يلي عندها كان عم بيقول إنها بتحب واحد عسكري وما بتطيقه لزوجها. وهي كمان صحبة كتير مع الضابط. هيك لكان؟ هلأ أنا بصراحة ماني متأكدة، بس بتوقع إنه هي عم تحاول تتخلص من زوجها. شو هالحكي؟ شي بيخوف. إما لا تواخذيني، بس لازم أمشي. أي ولا يهمك. انبسطت إني شفتك. وأنا انبسطت فيكي كتير. خبري فيودور ينتبه لأولغا الصغيرة ويدير باله عليها. يلا بخاطر. مع السلامة. خدني على مركز الشرطة. تفضل هدول لو سمحت، بس خليك ناطرني هون، اتفقنا؟ يسلموا ايديك. أولغا شو صار معك؟ خود هي مصاري. أمنتي المصاري؟ أولغا سيفيليفنا، أنت أنقذتي لي حياتي، ما بعرف كيف بدي أتشكرك. مو وقته هالحكي هلا، الرشوة شي غلط، بس يرجع الضابط باغداد بيشوف قضيتك وبتاخد حقك، وهلا أخدهم لهدول. ما عم صدق قديش أنت منيحة معي. بترجاك بلا هالحكي هلا. شو هدول؟
إذا بتسمحوا لي. المساجين الموقوفين تحت التحقيق ممنوع يضل في معهم مصاري. أولغا سيفيليفنا، نعم. أنت عم تعطيهم للموقوف وهو قاعد هون بالسجن مشان يقدموا رشوة لموظف حكومي؟ لا. أنت موقوفة. شو؟ أنت ما بيحق لك. بيحق لي، صدقيني. وشخصيات أهم منك قاعدة تقابلك هون بالسجن. بعدين المساجين اللي عنا هلأ فيك تقولي من أرفع المستويات. تفضلي معي لو سمحتي. يلا عود سيد بيترو. أولغا، أنا انتي شو اللي عم تعمليه هون كمان؟ قصة كتير طويلة. شوفي، أنا بصراحة ما بعرف ليش. كل الفكرة صار سوء تفاهم وهي النتيجة. وهذا جلاديش حسابه معي. يعني جلاديش هو اللي جابك لهون؟ كأنه آخر فترة مفكر حاله القيصر، بس ليرجع الضابط باغدان هو المسؤول العسكري وأهم منه، وساعتها منتواجه. حضرة الضابط، في إلك رسالة. جاب لك إياها ولد. ما قال من مين؟ لا، هو ما خبرني من مين، بس قال إنه في جماعة من الفندق عطوا إياها. من الفندق؟ هات لنشوف. يلا انصرفوا بسرعة. حاضر. حاضر. عزيزي جلاديش إيفانوفيتش، شو مين جاي هلا؟ ليكون يورما لايما غيره. نيل، كم مرة قلت لك ما تتدخل بشغلات ما بتخصك؟ أنا بستنى مين ما بدي، ولا نسيت إني صاحبة الفندق؟ بس أنا هي شغلتي، لازم أعرف مين اسمح له يفوت لهون ومين لا. جلاديش اللي جاية. المأمور؟ شوفي، لأنه لازم سايره شوي لحتى يقتنع يترك أنا تطلع من عنده. أنا ما فيني أخسر كل هالمصاري. بس ما في داعي ليديا. شو ما في داعي؟ ما في داعي تسايري جلاديش، بلاقي لك المصاري. أوقات بحسك غريب. يلا روح على المطبخ وجيب لي المقبلات. مثل ما بتأمري. بسرعة شوي. هيك. تفضل. هذا أنا. تخليني فوت؟ إيه أكيد. تعرف إني على طول بحب شوفك. مشان هيك أنا أجيت لعندك اليوم. ما في حدا بيقدر يسمعني غيرك أنت. أنا ما بفتح قلبي قدام أي حدا، بس قدامك، لأني بوثق فيكي وبرتاح لك. تفضل قول، عم اسمعك.
ما في شي عم يزبط معي يا ليديا، بحياتي الشخصية طبعا. أنا ما بعرف شو لازم أعمل. بدي إياكي أنت تنصحيني. كأنك ناطرة حدا. أنا جيت بوقت مو مناسب. لا شو عم تحكي؟ اقعد يا ملاي، أنا مو ناطرة حدا غيرك. اقعد خلينا نشرب شي. قول. شو اللي بدك تخبرني اياه؟ شو اللي صاير معك؟ شو اللي ما عم يزبط معك؟ أنا إجيت في عزيمة. ميخائيل إيفانوفيتش. مو على أساس لحالنا؟